راح نولوا نكروكم الكباش. 80000 لليلة، 80000 لليلة. او احنا les Algériens تعرف الكريه والله غادي يكرهوا كاع. ودير لهم شي قوة اللحم وسكتوا دراري، كلوا سكتوا شوية شوية امراة. وهذه قضية تاع الكريه راني نقصر برك، même مليحة ثاني فكرة شابه. وماشي اللي يبيع الكباش نتبعوه، حنا عندنا عوام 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 حنا نخدموا في الخير. نهضروا على خدمة خاوتي، طلعتوا معايا الله خويا. راح نولوا نكرو كباش 80000 لليلة، 80000 لليلة. اللي ما قدرش يشري الكبش يكري كبش ويشري كيلوات اللحم ويشوي مع خاوته ويرضي وما يقولش ما شريتش. او احنا les Algériens تعرف الكريه والله غادي يكرهوا كاع. هذه وحده. deuxième خاوتي، راح نبيع لكم المال، نبيع لكم ميزان. كيفاش نبيع لكم ميزان؟ جبت لكم ال bascule حبيبي. تحبوا نبيع لكم ميزان؟ نبيع لكم ميزان. انا نقدر نبيع لك ميزان، بصح انا ما نبيعلكش ميزان. صح تحبوا نبيع لكم ميزان؟ نبيع لكم ميزان خاوتي، ونبيعوا لك خويا ونوزن لك خويا وشرع الله حكم الله. نبداو بالخروف الاولاني. هات شو محمد، هات هات خروف، هات اقلب اقلب شو الخروف. بسم الله ما شاء الله. الكريه الكريه والميزان يهضر، ما تجي تخليط ما والو. خويا شحال يوزن وذيك شحال السومه نديروه؟ بصح لازم تطلعوا لي ال live عباك شحال طلعوا لي على الاقل 5000. بارطاجوا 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 بارطاجوا. شحال السومه؟ شحال نديروه؟ شحال هو يدير حي؟ شحال هو يدير مذبوح؟ شحال هو يدير مذبوح؟ ومن بعد نروح يدير مذبوح. اكتبوا لي السومه تاع اللحم شحال هو يدير؟ شحال هو يدير؟ اكتبوا لي السومه اللحم، اللحم تاع الغلمي شحال هو يدير؟ الغلمي شحال هو يدير؟ الغلمي او يدير 240. انا نخدم اللحم صح، يدير 240. حنا نحسبوه خويا حي، خويا حي 200 حرام. انا نقصروا برك، ندير 220. حنا نديروه 200. شوف نديروه ميزان. حنا 1000 حي هكذا 120 240000 يدير. حنا نديرو هو يدير 240000، حنا نديروه 120000 حي ونشوف خرجنا ميزان هكذا خوتي. هيا صح نبداكم بالسلعه الخشينه تاعك، السلعة الخشينه. تحب نبيع لك ميزان؟ نبيع لك ميزان، باه ما تغلطش كاع تقول ما نعرفش ولا. حط يشوف الباليطه، ارفد لي تشوف الخروف هذا، ارفد لي تشوف الخروف هذا، حطوا لي فوق الميزان. هاوليك حبيبي الميزان يقول 120000 الكيلو. ارفد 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 شوف الخروف، ارفد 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 ارفد. ها نبيع لك اخويا، نبيع لك قد ما تحب. اسمع نبيع لك كيما تحب، نبيع لك حي، نبيع لك مذبوح، نبيع لك بالميزان، نبيع لك كيما تحب خويا. بسم الله ما شاء الله. شو شحال من راجل ويرفد في الكبش خويا؟ هذا تاع 96 240000. لا لا ماشي 240، 120000. سقم الخروف مليح، سقم الخروف باش يشد بلاصتو. هاوليك الخروف تاعك كيفاش داير خويا. هذا من سلعتي خويا، طلعوا لي 5000. لا لا درناه 120000 الكيلو، درناه ب 120000 الكيلو خويا العزيز. شوف شحال يخرج لك سومه. شوف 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 حبيبي، على 120000 شوف شحال جاب قنطار، قنطار 11 كيلو على 120000، 14 مليون وشوية صرف. نحي هذا الخروف، زيد جبد لي الخروف الاخر. هاوليك حبس حبس شوف حبس. هاوليك الخروف قد منه، خيرات ربي. تسمع خيرات ربي 120000 الكيلو خويا. نديرو نحولوا الهيدوره، واش ما يتكلش فيه، نحيلوا الهيدوره والدم والرجلين يتكلوا صح. بوزلوف والاخر هذوك الصوالح هذه باينة. ويلو خويا اللي ما يعرفش الميزان ويقول لك حشوالي. هاوليك 14 مليون، 14 مليون خويا، خويا العزيز 120000 الكيلو صح. نروحوا نحي، زيد اربط لي الخروف. نحي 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 تشوف كيفاش. هذا شوف شحال جاب، شحال جاب ميزان. شوف حبس، خليه يهبط. افتح له افتح له افتح له افتح له. قنطار 11 كيلو. شوف شحال جاب ديالو من واحد. شوف شوف شو السلعة. شوف قنطار 11 كيلو. شوف السلعة اللي راهو يربط فيها. ومن بعد نروحوا للرقيقه خاوتي، نروحوا للرقيقه وتخرج لكم 120 بالكيلو خويا ودحس. باش تعرف خوك استاذ في التجارة يعاونهم كاع وما تزرب ما تخير ما والو. انت ديت واحد صغير ولا خد واحد رقيق خويا الميزان يهضر. ما تقولش وحشة هذه وما حشة هذه. ها حاب نخلط المال، نخلط المال ونبيع لكم ميزان ثاني. او نكري عيط عيط وراها الاسم. او حتى الخلفين محمول نكروهم، نكروهم نزوا ولا نكروهم. 50000 لليلة، 50000 خروف لليلة. ادي 8 ايام وانت الدراري يريقلوا اموراتهم عندك 500000 وشري لهم جيكو تاع اللحم. وانت يا خويا رضيت الحومه ورضى عليك ربي ورضوا عليك الوالدين ورضوا عليك الدراري. قال راح ندير الباطوار، قال راح ندير الباطوار. انا ما نحبش تمرمي. رجعوا المولاه ودير لهم شي قوة اللحم وسكتوا الدراري، كلوا سكتوا شوية شوية امراة. حرام باش تبيعوا حي. شنو قال لك هذه الهضرة اخويا؟ شنو دليل انت باش تقول دوزنا حرام؟ شنو قال لك؟ شنو قال لك؟ لا تحرم وتحلل. هي شنو تعاونوا عليه؟ هيا هيا نتكلوا على الله. هز دور الميزان، خليه دور كيما قلت. انا نعطوكم خوتي خوتي خوتي، انا نعطوكم في le choix. سما تحب انا مانيش راح نبيع لك ميزان، انا تحب نبيع لك ميزان نبيع لك، تحب خاطش كاين عباد يهضروا باش يهضروا خويا، انا نبيع لك شوف تحب نبيع لك ميزان نبيع لك، تحب خويا نبيعوا لك كيما راهوش انا بلا نبيع لك، تحب تدي حاجة قيس حالك نبيع لك، تحب تقول هذا خير وكبير وما كبير نبيع، شوف تحب نكري لك نكري لك، كريه حرام لو نكري لك نكري لك حتى يكتبش، اسمع شوف شحال من راجل يصدق. هيا حبيبي والميزان يهضر خويا، هذا شحال وزن؟ جاب شوف على 120,000 للكيلو خويا، راني نعطي لك انا خويا واش كاين برك باش تفهم. هذا جاب، اسمع لي شوف، اسمع لي شوف، 120,000 للكيلو، 90 كيلو، 90 كيلو طاح ب 10 ملايين، 10 ملايين شوية صرف، 10 ملايين شوية صرف، 90 كيلو خويا مسخ، 90 كيلو مسخ، راك تسمع فيا؟ 90 كيلو مسخ. انا خويا ذبحته انا وبعت ب 120 200 في الكيلو، خرجت فيه خير من راني نبيع فيه العياد. ذبحت la boucherie تاعي خويا، انا نعرف اللحم صاحبي، ذبحت انا لنفسي خويا وبعت 200 في الكيلو، بعت 200 في الكيلو، خرجته خير من البريات اللي راني نبيع فيهم ذوق ونسلك خويا. حاب غدوه صباح ربي نذبح لك. نحي شوف، روح جيب لي واحد تاع 6، نجيبوا واحد تاع 6 78. خوتي ديروا les j'aime، ادخلوا la page هذه فيها غير جديد خوتي. المدرسة لهنا، جيب لي خروف هذا كاع على بعضه، جيبوا شوف، جيبوا هذا كاع على بعضه، هذا كاع على بعضه، ضربوا في الباسينه، هذا ضربوا في الباسينه، هذا كاع على بعضه خوتي 78. تحبوا نبيع لكم ميزان نبيع لكم، انا ما نحشيكمش، انا ما نتمسخرش بكم، انا ما نديكمش دراهمكم، انا ما ناكلش الحرام، انا مانيش نتعلم في التجارة، انا ماهمش يشروا لي الرجال باش يجيبوا لي الرجال، يجيبوا لي السلعة ولا يوروا لي السلعة ولا يعلموني الخدمة. خويا العزيز من الاخر، هاوليك الميزان يتكلم خويا. حط الخروف، حط الخروف، حط الخروف. تهضر معايا تقول لي نبيعوا المال، هيا نبيعوا المال بالميزان ونشوفوا شكون اللي يخرج، انا ولا انت. ارفد الخروف. اطلق شوف كيف شوف هذا شحال قلت له انا 96، 96 على بالك نبيعوا لك ب 120 خويا، نبيعوا لك ب 120. شوف 96، شوف خلي يدور محمد، خلي يدور. شدوا هو قدر يشدوا. ها هيا معليش، جبت الكبش، جبت الكبش خويا، جيب الكبش وخويا ونهضروا كيما تحب، كيما تحب. شوفوا جماعة، اللي ما يعرفش الميزان يعرف، اللي حب تلفت له نحيها له، اللي حاب نبيع له شلبانه نبيع له شلبانه، اللي راهو يطول في لسانه يتفضل، اللي راهو يهضر باش يهضر خويا. بيع الحق، بيع الخروف، بيعوا ميزان، تعرف بيعوا ميزان، بيعوا ميزان، بيعوا ميزان، يهضر الميزان، يتكلم الميزان. شحال يوزن خروفك؟ شحال يوزن موسخ؟ ماشي انا تمد لي هذه ولا هذه خويا. ها الخروف شحال يوزن؟ يوزن 7 67 على 120، 8 ملايين. شحال نبيع لك الخروف انا؟ 8 ملايين، 8 ملايين، 8 ملايين و50,000، 50,000، 8 ملايين و50,000. شحال نبيعوا لك انا خويا العزيز؟ ب 68، 78. هيا حبيبي بيعوا لك ب 78 حبيبي. انا نعرف المال خويا ونذبحوا خويا، نبيعوا 200 في الكيلو ننجح 100%. اطلق الخروف يروح، زيد جيب له خروف واحد اخر، زيد جيب له خروف واحد اخر خويا. انا نحي لك، انا درت لك على 120,000 الكيلو خويا حي. واللي ما يعرفش، اللي ما يعرفش الميزان يهضر خويا. حط ميزانك خويا ووزن، ما تقولش مد لي خروف رقيق وما مد لي خروف خشين ومن ومن هنا. خوتي العالمية، تعرف العالمية، واللي حاب يهضر معايا يهضر معايا ميزان. وما تجيبوليش سوق الدراري، الاطفال هذوك الصغار هذوك خلونا منهم، اللي يجيبوا لهم الناس وما يعرفوش منهم. خويا انا تقدموني المواله صحاح وقدر وتجوا يقابلوني خويا. انا الخروف نخزر فين نوزنه، نقول لك شحال يوزن، نشري عين، تعرف عين. دوكا كنولوا للميزان، نخرجوا تاع 5، شوف نخرجوا تاع 5، ونخرجوا تاع 14 مليون، ونخرجوا تاع 12 مليون، نخرجوا تاع 9 ملايين، كيما تحب تدي ادي، كيما تحبوا، كيما تحب تدي. حتى دوكا كنت تحبوا تخلطوا فيا شوية، مولي نكري تخرفيهم 50,000، نكريهم 50. اللي ما عندوش خويا يكري خروف 50,000، عنده 300,000 فري، يدخلوا للدار قدام الحومه، قال انت ما ذبحتش، ما يبداوش يخزروا فيك انت شغل يتيم وزوالي ويبداو يحقروا فيك، خروفك يخرج كيما انت كيما الناس. قال لي العيد خويا ضربوا داخل l'aman ورجعوا لمولاه 300,000 وانت فريت اموراتك وجبت جيك ودخلته للدار كيما الناس بكري السطره، وربي راه يشوف فيك. عندك عيط، ما عندكش كري، ما تقولهمش ما عيطش. يا خويا اللي ما عندوش لا نيتي خويا يكريه ب 50,000، 70 كيلو. ويه كاين خويا، واش تحب كاين. العالمية يا خويا، نبيع لك ميزان 120,000، نبيع لك ميزان ب 120,000 الكيلو normal. 9 قنطار ونص نبيع لك، 9 قنطار 80 كيلو نبيع لك، 9 90 كيلو نبيع لك، 9 40 كيلو نبيع لك. ارفد ارميه فوق الميزان، ارميه فوق الميزان. تقول لهم انا مدرسه وما مدرسه، وحتى الكريه ونكري لك. اودي انا كون تحب تدخل معايا تهبل، تمرض، تعرف تمرض، ما تبعش الرحايا، يا تبعوا يدخلك في حيط، تعرف تدخلك في حيط. الحاجة اللي نعرفها انا، انت مازال ما تلحقش ليها، عاد توليد في عمرك 99 سنة، تعرف 90 سنة. علاش يحبوني الناس؟ نكس ما ينكس، ما ينكسش. شوف هذا خوتي جاب 94، هذا تاع 8، هذا تاع 78. شوف شحال جاب، 94 و50,000 على 120,000، جاب 79 كيلو. انا ما نحشيلكش، قول له طلع الخروف تاعك فوق الميزان. طلع خروفك فوق الميزان ونهضروا سومه. وانا مانيش نهضر مع الاطفال الصغار هذوك، خليني نهضر مع هذاك الطفيل اللي يهضر الرحايه والرحايه وما كاين والو. هذوك الباقي انا ما نعمرش به راسي، باقي خاطر على بالي في حومتي يحكوا عليا، برا يحكوا عليا. هبط خروف، هبس هبس هبس، يعمر راسه باش يعمر راسه. شوف خويا، تحب نبيع لك ميزان نبيع لك. هذا خويا تحب نذبحوا لك دوكا، مش احنا نرميها، تحب نذبحوا قدامك، نوزنوا ونذبحوا ونجبد لك دوزانو، نحط لك ال déchets تاعو والدم تاعو وصوالحو واموراته ونحطوه فوق الميزان ونبيعوا لك اللحم ونوري لك ان ب 120000 يخرج ميزان واحد. تعرف 120000 يخرج ميزان واحد، يخرج ميزان واحد. حبيبي 120000 للكيلو، نحي لها ال déchets تاعها خويا سوا سوا. حبيبي يخرج لك ب 180 في الكيلو، انا ما نبيعلكش اللحم حي ب 280 في الكيلو. باش دير حاجة في بالك، علاش انا ما نبيعش في نهارو؟ شوف جميع موال، جميع موال وجميع تاجر يدخل سلعته يبيعها في دقيقتها، الا الواحد هو حافظ الرحايا. الباقي تقليد، الباقي تقليد. علاش تقليد؟ دوك نفهمك علاش تقليد. ما على بالوش علاش نبيتو انا، باش كي نحطو فوق الميزان يجيب مستواه، يجيب حقه. انا مانيش نبيع فيه ميزان، صح انا كي تحبني نبيع لك ميزان، نبيع لك ميزان. خوتي كبسوا كبسوا، parce que اعداء ناجح كثروا بزاف وحبوا يوصلوا ما قدروش، ولاو يهضروا في الرجال. هبط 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 هبط. حبيت نجيب لكم جديد، نجيب لكم جديد les gens اللي حبوا يخدموا على روحتهم. اكروا كباش امور العيد تبيعوهم اكثر من العيد، اكثر اكثر، بيعوا اكثر من العيد. اكروا اكروا، ديروا 100000 للكبش ولا 150000 الليلة، الطوموبيل يكرو فيها 300000، انت كريها، كري كبش، كري ب 150000، يجوا كاع يكروا عليك، عندك passeport، photocopie، chèque، شد عليك الضمان خويا ودير الخروف، اعطيني الشيك وكري الخروف. اكري الخروف، الناس ما عندهاش باش تعيط خويا، باش يشري كبش خويا برا من دراهم ما عندوش، اكريه. بزاف غاشي يكرو، نقول لك علاش بزاف غاشي يكرو، ما يخرجش بلا عيد. المهم امام ربي هو ما عندوش، بصح قدام الناس يقول لهم انا عندي، يقول لهم عندي، ما تصدقوش عليا خوتي، ما تصدقوش عليهم، وشو محتاج باش يصدقوا عليه. المهم يدخل هذيك الاضحية منه من البشر ويشري كيلوات اللحم، اللحم عندي يا اسعار ارض ارض ثاني. هذا حبيبي تكري خروف، شوف اكري خروف ب 100000 للنهار، 100000 عنده شحال يصرف؟ 5 ايام من الاخرين، عندك قسمه تخلص 5 ايام، خلص 500000، ما عندكش اشري اكريه 3 ايام من الاخرين، ما عندكش اكريه 200000 يومين الاخرين، تربح. كمور العيد يدخلوا الحجاج بيعوا تبيعوا اكثر، parce que المال ما كاش، المال ما كاش. انا موري لك التجارة يا اخي العزيز، موري لك التجارة. حبيبي تحب نبيع لك بالطير، نبيع لك، نبيع لك حي، نبيع لك، انا ما نخدعكش، انا ما نبلعطاكش، انا ما نرقيلكش، انا ما نقولكش انا وانا، اعوذ بالله من كلمة انا، انا ربي خلقني عبد، عبد ونعاون عباده، ونعاون عباده. ربي يبارك فيكم خوتي، خير كبير. تحبوا نخدموا معاكم ميزان رانا هنا، تحبوا ثاني les gens تاخذوا راي ابداو تكروا في الكباش. كاين زواوله بزاف، اكري له ب 100000، عندك 500000، مور العيد تزيد له 500 واحدة اخرى فوق السوق اللي رانا عايشين به. انا نقصر برك يا حبيبي، انت عم بك نكري لك كبش، انا نقصر برك، راني نبلاقي وراني نوزن لك وراني نبلاقي وراني نبين لك السلعة تاع الميزان تاعي وانا نكري لك كبش خويا. انا نقصر، خاصني غير حتى باش نكري لك. راني نهضر مع les gens اللي حبوا يخدموا على روحتهم، ايه يكري كبش، نكري كبش، وراه مشكل، نكري سيارة، نكري طوموبيل، نكري جمل، نكري ديب، normal خويا، نكري semi، نكري طيارة، نكري كلش خويا، نكري JSK، نكري مرسيدس، نكري normal، عندي عروسه، عندي طوموبيل normal عادي. كنت نكري كلاب انا، حاشا الجماعة، كنت نكريهم، إيه. كلاب كنت نكريهم. لا لا اعوذ بالله من كلمة انا. انا خالتي انا نقصر، مش راني نكري، راني نبيع. خالتي عطيتكم مثال صغير، انا عندي سلعه تجبد الماء على 120000 تخرجكم عجب، سما مانيش نبيع لك انا في كركاسه ولا نبيع لك في sachet، ندير لك الاخر وندير نبعث لك. خويا العزيز عندي سلعه تجبد الماء خويا، سلعه بسومه نبيع لكم خالتي، نبيع لكم سلعه ما شاء الله على 120000 تخرجك سومه الله يبارك، على 120000 تخرجك اكثر من ال prix اللي نبيع لك فيه، على 200000 تخرجك عجب كاع، تخرجك عجب. تسمى مانيش نقول لكم بيع لكم ميزان، انا من البيعة تاعي راح تكون نفس البيعة، نفس البيعة الاولانية كما كنت قلت لكم. خوتي عندي سلعه ب 78 وعندي سلعه ب 96، وخوتي تحبوا ضعفتوها في عينيكم ولا كاش ما قلتوا ولا ضعفتوها في عينيكم السلعة، الميزان يتكلم، الميزان يتكلم خويا، ما عندي حتى مشكل. وبارك الله فيكم. وهذه قضية تاع كريا راني نقصر برك، ما مليحة ثاني، فكرة شابه، parce que لازم تفكر باش تعيش. سلام سلام، بقاو على خير.